السلام عليكم زبائنا الكرام. اليوم دخلنا على الكسنوبر نوعيه اولى، ما شاء الله الله يبارك. الريحه تاعو من راني نشم فيها. هذا تستعملوه للسعال، تخلطوه مع زيت الزيتون، تطحنوه مليح وتذوبوه مع زيت الزيتون، يكون شويه دافي من انه زيت الزيتون يتحرك ليه شويه برك. خلط واشرب للسعلة ودهن به كذلك. تقدر تخلطوه مع العسل، تطحنوه تخلطوه مع العسل، ولكن احسن وصفه هي مع زيت الزيتون. من الاحسن يكون بيكر ولا زيت البري، ولا ما عندكش تعمل زيت زيتون عادي. ما شاء الله نوعيه الله يبارك. غني بزيت الصنوبر هذاك، الريحه تاعو من اثيرات من الله يبارك. استعملوه وما تندموش عليه ان شاء الله.